أيا من يدعي الفهم إلى كم يا أخ الوهم تعبي الذنب والذم وتخطي الخطأ الجم. أما بان لك العيب أما أنذرك الشيب وما في نصحه ريب ولا سمعك قد صم. أما نادى بك الموت أما أسمعك الصوت أما تخشى من الفوت فتحتاط وتهتم. فكم تسدر في السهو وتختال من الزهو وتنصب إلى اللهو كأن الموت معا. وحتى متجافيك وإبطاء تلافيك طباعا جمعت فيك عيوبا شملها انضم. إذا أسخطت مولاك فما تقلق من ذا وإن أخفقت مسعاك تلظيت من الهم. وإلا حن نقش من الأصفر تهتش وإن مر بك النعش تغاممت ولا غم. تعاصي الناصح البر وتعتاص وتزور وتنقاد لمن غر ومن مان ومن نم. وتسعى في هوى النفس وتحتال على الفلس وتنسى ظلمة الرمس ولا تذكر ما ثم. ولو لاحظك الحظ لما طاح بك اللحظ ولا كنت إذا الوعظ جل الأحزان تغتم. ستذري الدم لا دمع إذا عاينت لا جمع يقي في عرصة الجمع ولا خال ولا عم. كأني بك تنحط إلى اللحد وتنغط وقد أسلم كرهت إلى أضيق من سم. هناك الجسم ممدود ليستأكله الدهور إلى أن ينخر العود ويمسي العظم قدرا. ومن بعد فلا بد من العرض إذا اعتد صراط جسره مد على النار لمن أم. فكم من مرشد ضل ومن ذي عزة ذل وكم من عالم زل وقال الخطب قد طم. فبادر أيها الغمر لمن يحل به المر فقد كاد يهي العمر وما أقلعت عن ذنب. ولا تركن إلى الدهر وإن لان وإن سر فتلفى كمن اغتر بأفعى تنفث السم. وخفض من تراقيك فإن موت لاقيك وساري في تراقيك وما ينكل إن هم. وجانب صعر الخد إذا ساعدك الجد وزم اللفظ إن ند فما أسعد من ذم. ونفس عن أخي البث وصدقه إذا نث ورم العمل الرث فقد أفلح من رم. ورش من ريشه انحص بما عم وما خص ولا تأس على النقص ولا تحرص على اللم. وعاد الخلق الرذل وعود كفك البذل ولا تستمع العذل ونزهها عن الضم. وزود نفسك الخير ودع ما يعقب الضير وهيئ مركب السير وخف من لجة اليم. بذا أوصيك يا صاح وقد بحتك من